كثير. 5 دروج، ب5 10 دروج. كم درجة بتحتاجي؟ خلص بس نحن عندنا اغراض كثير. هلا خلصنا بس تركيب الضوء، ولسه عندنا شغل نفس اللون ونفس كل شيء يعني، بس انه بيختلف ايدين وبدون ايدين. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، طمنوني عنكم. اليوم حابة أجهز معكم الغرفة، حابة هيك ساويها غرفة ميك اب. هلا مالي حابة صراحة فكرة انه غرفة ملابس وهيك، لا انه بحب انه شغلة بسيطة، ما كثير بحب انه غرف الملابس. بقى قلت رح ساويها غرفة ميك اب. هلا انا وصيت المراية وصلت، ووصيت في هذا الحيط كمان، بدي اعمل فكرة كثير حلوة هون كمان وصلوا. وصيت على ورد، هلا فرجيكم اياه. وكمان الباقي كله رح اخذه من الايكيا. يعني حسيت انه احلى شيء هيك الطاولات الميك اب وكل شيء كلها بتلاقوه عند الايكيا. بقى قلت اليوم رح نروح على الايكيا. بس قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا like للفيديو. اول شيء رح فرجيكم الاغراض اللي اخذتهم، بعدين رح نروح على الايكيا. هلا بدنا مساعدتك، ما بيمشي الحال قد ما مقاسها كبير للمرايه. اجباري، وهي خايفة تنكسر يعني، مقاسها كثير كبير. هي لطاوله الميك اب يعني بحطها. 1 2، جد كثير حلوة. لا جد ما توقعتها هيك. ايه حجمها انت كنتي متوقعتها فكرتها اصغر من هيك. هذا الزر هيك. تمام، هي الاضاءة في معها، فيها هي مثل انه مكبر او شيء. هذا لقيته هون. الارض صارت غير شكل. طبيعي من الفليقة. جد شكلك حلو. اخذت هيك هذا اللون، بس اخذت كمية كثير كبيرة يعني بيجوا هيك شكله. حلو اللون فيها هيك. كل هدول. هلا هدول هن هدول كل وحده في 3، بس صراحة بعتيلي اللون غلط. هلا انا اللي بدي ساويه هذا هيك اللون انه ابيض، هن بعتيلي لون هيك زهري، ما حبيته بقى رح رجعهم. وانا هذا اللون اللي بدي اياه، يعني انه تكون الغرفة كلها اصلا ابيض وذهبي. فبنوم هذا اللون مو ظابط بنوم يعني. صراحة انصدمت، يعني انصدمت شلون بعتيلي اللون غلط. هيك جايبة كمية كبيرة يعني، جايبة فوق 50 وحدة. بقى هدول لا كله بدي رجعه، انه ما بدي هذا اللون، رح اخذ بس هذا اللون. هي وصلنا كيان على ايكيا. قصدي مو تركيا. تركيا؟ ايكيا تركيا غيرها، وحدة ثانية تركيا. لا مو تركيا، ايكيا. وصلنا على تركيا، خلص من واضح. هلا رح نحطهم اول شيء الالعاب. صراحة اول مرة بيرضوا يحطوا كيان يعني، بقى قلنا هلا رح نحطهم ونحن رح نتفتح. كيان بيفوت لهون. شو كيان بتلعب؟ لهون. حتى قبل ما يخلق كيان. كيان هلا صار يمكن طوله مناسب، بقى رح يحطوه، بدنا رح نحطهم ونحن رح نتسوق يعني. صعب جد كثير انه الواحد يتسوق مع الاولاد، بقى هي احسن شيء انه الواحد يحطهم بالالعاب. مين بده يروح كيان على الالعاب؟ انا. bye كيان. في حتى هنيك نرسم. ما احلى الديكور، بتحس الايكيا هيك الهدوء عنده مو طبيعي. هلا هي الالوان اللي تقريبا هيك الوان الصالون عندنا. بس كثير عم ندور عليها. هي 5 دروج بتجي معها، بس حلوة. في هي هيك اطول، بس انا ما بدي اياها، انه انا بدي اياها كثير طويلة هي. لانه بدي اساوي طاولة اثنين من هيك. بس على الطاولة من فوق. تمام، الطاولة اللي فوق ما بعرف غير مكان. لا هدول غير شيء. غير شيء. هي هدول غير شيء. بتنسحب هدول ثابتين. تمام. كراسي ما حبيت شيء عندهم. لا هدول كراسي مو خرج مكياج او شيء، خرج مكتب بتحس. بس هي ما بدي اياها، لو هي بيحطوها على جنب. كم درجة الواحد بده فيها؟ انا رح اخذ اثنين من هاي بقى، بيقدوا زيادة بكفوا. بعتقد ايه. هي 5 دروج ب5 10 دروج. ايه كم درجة بتحتاجي؟ خلص انت بس نحن عندنا اغراض كثير. ما هي تقريبا لقينا نص الاغراض. هلا اكثر الشغلات هون قسم غرفة النوم عم نلاقيها. خلصنا موضوع الكوميدينات كلهم والطاوله، بس صفى الواحد ياخذهم من المستودع. انا لقيت نفس الورده بالايكيا، بس صراحة اللي جبتهم من النت احلى، يعني كثير كثير صغار فما حبيتهم. يمكن بدي اكمل بدال اللي ضاربين اياهم بالغلط، بس لانه كثير صغار ما حبيتهم. في عنده انواع كثير، بس انا هذا النوع اللي بدي اياه، بس ما حبيته كثير، قطعة صغيرة هيك. في هذا بيجي البلور، وكمان في تحته الدرج كمان رح اخذه. بناخذ الاغراض بقى ضعنا. okay فجأة لقيت حالي بقنة الغسالة، في غسالة هون والله اول مرة بشوف في غسالة هون. بقى عم ناخذ هون كل قطعة من محل، يعني راح نخلص. ايه نخلص، اخذنا الاغراض ورايحين نكمل الباقي، بس شكلنا ما راح يوسع كل شيء بالسيارة يعني. ايه انه اخذنا اغراض كثير ولسه على الخزن و في اغراض كثيرة. ايه فيها عم تستناها، اخذت لك البوري. عم يتفرج من عم يجي. شو عم يساوي؟ هي طلعت بوستي. ساوي لك بوسطة؟ تفضل. هلا دور بوستي. يلا حطي حطي هون هلا. حطيها. يلا دورك سيدي. بعدين تلفينا الزر الابيض هذا. اخذوا لك اياها. يلا استني يا تعب. انت عم بي. هلا صرنا ثاني يوم. هلا رحنا امبارح على الايكيا، لقيت اغراض بس طاولة المكياج وهيك، بس اليوم رايحة على مدينة ثانية بدي اكمل باقي الاغراض. في محل تركي هون كثير عنده شغلات حلوة، بقى رايحين هلا لعنده. هلا وصلنا، بدي نقي سجادة، بس حابة اخذها هيك فاتحة شوي. لا في هيك هيك لا كثير فيها الوان، مو بدي اخذها فاتحة. هذا اكثر محل عنده، يعني هي حسيتها احلى شيء انه الغرفة حتكون فيها ابيض. هو لونها حلو كثير، بس انت عم تلاقيهم فاتحين، حابة اللون الفاتح شكله. غرفة انه مكياج وهيك ما راح يفوتوا الاولاد. بس كثير حبيتها. هي هي حسيتها احلى شيء. وفي هيك يعني يا هي يا هي، اثنين لقيتهم كثير. انا عم لاقيهم حلوين، لونها فاتح، بس هذيك نقشتها حبيتها اكثر. هي نقشتها حلوة. وهلا جينا على محل كاديزي، بدي اشوف بس صفيان عندي كرسي وسجاد. بدي شيء هيك رجليه يكون ذهبي ويلمع الغرفة، بس هدول اضبط شيء. تقريبا هيك بدي اياه فاتح شوي بس يكون رجليه ذهبي. هلا في هي كثير كثير حلوة، لونها مو كثير واضحة كمان، هي فاتحة هيك، بس كثير قماشتها حلوة، جد حلوة مو بس شاكة صراحة بقياسها انه صغير. لقيت هذا المقاس نفسه، يعني هي حابتها اكثر شيء، بس حاسسته كثير كبير، فما في حل وسط، يا بدي اخذها صغيرة يا كبيرة، بس على ما اعتقد اخذ صغيرة. انا حسيتها كثير كثير رح تطلع كبيرة، بس كثير في موديلات يعني بيحتار الواحد، بس انا يعني حابة اخذ هيك لون فاتح لغرفة. هاي جينا على الريبة لنشوف اخر شيء هون كرسي، ما لقيت ببروكسل، نشوف هذا المحل. تقريبا هذا المحل باخذ كل شيء من عنده. ايه في قرنة مخصصة للألعاب يعني للأولاد، بقى هي أحسن شيء. هدول أخذتهم للصالون، بس أخذت لون أسود صراحة كثير حبيتهم. عم شوف شلون مرتبينهم هون يعني هيك. عم تدوري على لون ولا؟ هلا بدي اياك تقولوا في شوية ذهبي، يعني شكلي ما رح لاقي بعد ذهبي. رح ادور. اخترع لك اختراع احسن شيء، بس كثير في موديلات، بس يعني بدي شيء انه يناسب طاولة المكياج يعني. عم دور هذا التسطيح الاخير. في كثير موديلات عنده، بس اكثر محل يعني هو الويبة صاير احسن شيء. هي خيزرانة. لا مو هدول لطاولة السفرة. هذا بيشبه الكراسي. ايه هذا الموديل. رح شوف اللي بعده. في اكثر، انا حابة اخذ هي القماشة كثير حلوة. هذا نفسه اللي هلا شفناه مو بيفتح. ايه حابة هذا اللون الفاتح يعني بس ليكي السفنج تبعه شو ايه. حلو كثير، حبيت موديله. والله حسيت هذا اضبط شيء اخر شيء. هن موديلين انت محتارة فيهم، خاصة انه بيتحرك يعني. ايه انه مريح على طاولة المكياج. لا هاي موديل وهذا موديل، واحد بايدين صاير وواحد بدون ايدين. محتارة فيهم الاثنين، بس تقريبا اثنين نفس اللون يعني نفس كل شيء يعني، بس انه بيختلف ايدين وبدون ايدين. تمام. هي مشان الحيرة هلا قد ما احترنا جبنا الثلاثة لجنب بعض لنشوف اني واحد. موديلات لهون. هلا هدول الاثنين نفس القماشة، في هذا غير واحد بس كلياتهم بلف. قماشته ما بعرف هو. هلا هي القماشة اللي أكثر شيء هلا هي هي موضة أكثر شيء. ما بعرف حسب أنت معناتها لا تاخذي رأيي، اختاري. والله هلا ثلاثة بحيروا يعني. بعد مناقشات اعتمدنا على آخر شيء على هذا، حسيته أزبط شيء من بين ثلاث موديلات. أحسن انه هذاك مع ايدين لقيته هيك أزبط وموديله أحلى من هذا. هلا ما دام انه الكرسي ولون رجلين ما زبط معنا، شو حنساوي؟ لازم نضخه، رح نضخه. ان شاء الله يطلع تمام، بس هلا اللون حلو. هذا البخاخ لونه كثير حلو. وهلا خلصنا بس تركيب الضوء ولسه عندنا شغل كتير، وخلصنا هدول. ودي تشغل هيك جاي، كتير حبيت شكله. في عصفورين، واحد صغير هون.